السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نصحو التمرين الثامن من السلسلة ديال التمارين د l'amortissement constant. إذا على بركة الله نقراو لينونسي. Au 28 janvier 2019, l'entreprise X a acquis une voiture à 15 مليون. Au 31/12/2019, l'annuité s'élève à 3 مليون و 750 ألف ديال الدرهم. اللي مطلوب منا هو اننا calculer le taux d'amortissement constant. نحسبوا le taux d'amortissement constant et la durée de vie de la voiture. السؤال الثاني calculer la valeur nette comptable au 31/12/2019. كيف دائما تنقول لكم قرا لينونسي قبل ما تنزل تجاوب على الاسئله باش تجبد كاع لي زيليمون كلي اللي في لينونسي، سيتادير كاع اي معلومه بانت لك في داك لينونسي كتشدها وتحطها حيت تكتبها قدامك، حيت من بعد هي اللي غادي تستخدم باش تجاوب على الاسئله. دونك نعاودو نقراو لينونسي ونستخرجوا المعلومات ديالنا. اذا شنو كيقول لينونسي؟ au 28 janvier 2019 l'entreprise a acquis une voiture à 15,000 درهم. حبسوا 15 مليون عفوا. هنا كيبانوا لنا ثلاثه د المعلومات. الاولى هي لا دات دونطري، فوقاش لونتربريز شرات هذيك لا فواتور. هي لا دات دونطري هي 28 في شهر 1 2019 لو 28 جانفي 2019. دونك هذه هي اول معلومه. ثانيا لونتربريز اكي اون فواتور، شنو شرات سياره اون فواتور. دونك كيف تنقول لكم ضروري مهم جدا انكم تحددوا النوعيه ديال ليموبيليزاسيون اللي عندكم. دونك اون فواتور شنو هي؟ سي اون ليموبيليزاسيون corporel, c'est un matériel de transport. d'accord. دونك هذه المعلومه الثانيه. المعلومه الثالثه هي هاد السياره شراتها ب 15 مليون. دونك 15 مليون شنو هي؟ سي لا فالور دونطري او ما يسمى بلا فالور دوريجين، كنرمزوا لهم في او ولا في او. دونك دابا عندنا ثلاثه د المعلومات، نكملوا باش نستخلصوا المعلومات الاخرين. au 31/12/2019 l'annuité s'élève à 3 مليون و 750 ألف. دونك هنا هي المعلومة الرابعة. l'annuité ديالنا حيت عارفين باللي الهدف من لامورتيسمون هو اننا في لافان ديال كل عام كنحسبوا واحد لانويتي. لانويتي دائما كتحسب في لو 31/12 من العام. سو سون دي طرافو دانفونتير. شنو هما لي طرافو دانفونتير؟ هما واحد لي طرافو كيديرهم لو كونطابل في الاخر ديال العام، اللي الاخر ديال العام غالبا تيكون لو 31/12/2019. كيكونوا دي كا اكسيبسيونيل على حسب لا ناتور ديال لا سوسيتي، مي اون جينيرال سي لو 31/12/2019. دونك في هاد لو 31/12 وبيان سور لي طرافو دانفونتير كيديروا في لي 31/12/2019. في هاد لو 31/12/2019 كتحسب لا سوسيتي لانويتي على هاديك لي موبيليزاسيون. اذا المعلومه الرابعه اللي كنقدروا نستخلصوا غير من لينونسي هي لانويتي في لو 31/12/2019 اللي هي كتساوي 3 مليون و 750 الف. دونك من هاد لينونسي قدرنا نخرجوا 4 د المعلومات اللي غادي نستعملوهم باش نجاوبوا على الاسئله ديالنا. اذا السؤال الاول اشنو تيقول؟ calculer le taux d'amortissement constant. دونك هنايا كنفهموا بلي عندنا تطبق المود كونستون، حيت عارفين بلي كاينين دو مود. كاين لامورتيسمون كونستون او ما يسمى بالامورتيسمون لينيير، وكاين لامورتيسمون ديغريسيف. دابا حنايا اونلي في الكونستون. شنو مطلوب منا؟ نحسبوا لو taux d'amortissement constant. كنرجعوا لهادوك لي زيليمون اللي خرجنا وكنشوفوا شنو كيفاش غادي نديروا نجبدوا هاد لو taux d'amortissement constant. كتبان لينا كنقولوا لو taux d'amortissement constant فاش داخل في واحد لا فورمول. شنو هي هاد لا فورمول؟ هي لا فورمول ديال لانويتي. شنو كتقول لنا لا فورمول ديال لانويتي؟ كتقول لنا بلي لانويتي كتساوي ليا لا فالور دونطري فوا لو taux d'amortissement constant فوا ام سور 12. تنقول عند كنجي نشوف واش عندي كاع هادوك لي زيليمون. فعلا عندي كلشي، عندي لانويتي ديالي، عندي لا فالور دونطري، عندي ام سور 12. دونك ام راه غادي نحسبوها راه باينه. دونك وي نقدر نحسب هذاك لو طو دامورتيسمون كونستون. كيف تنقول لكم هنايا الرياضيات عاوتاني من خلال هاد لا فورمول ديال لانويتي غتجبدوا لو طو دامورتيسمون كونستون، وبهذا كتحصلوا على ان لو طو دامورتيسمون كونستون كيساوي لانويتي مقسومه على لا فالور دونطري فوا ام سور 12. وكتعوضوا عندي لانويتي ديالي هي 3 مليون و 750 الف، عندي لا فالور دونطري هي 15 مليون،
و ام شنو هي؟ ام هي لو طون دوزاج في 2019، سيتادير شحال بقات عندي هذيك لي موبيليزاسيون، شحال خدمات ليا في 2019. الوغ فوقاش تشرات لي موبيليزاسيون؟ في لو 28 جانفي. كيف تنعرفوا ما كناخذوش اون كونسيديراسيون النهار الله يجعلها تشرى ليا حتى في لو 31 جانفي ماشي سوقنا، كيتحسب الشهر كامل. دونك حنا كنشوفو ديريكتومون في اش من شهر. دونك دخلت ليا في شهر واحد حتى شهر 12 2019، دونك خدمت لي العام كامل. دونك ام كتساوي ليا 12، دونك 12 على 12 هي واحد. صافي حنايا عودنا. دونك كنحصلوا على واحد لو طو دامورتيسمون كونستون ديال 25%. مفهوم؟ السؤال الثاني اش تيقول؟ السؤال الثاني لا بارتي الثانيه في السؤال الاول نحسبوا لا دوغي دو في د لا فواتور. الوغ حنايا عارفين بلي لا دوغي دو في اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 100 مقسومه على لو طو دامورتيسمون كونستون. تو دامورتيسمون كونستون عاد حسبناه هو 25%، دونك كنعوضو كنديرو 100 مقسومه على 25 كتعطينا 4 سنين. دونك فوالا. دابا ندوزو للسؤال الثاني. الوغ السؤال الثاني اش كيقول؟ calculer la valeur nette comptable la VNC au 31/12/2019. la VNC حتى هي كتحسب في لو 31/12/2019. هادشي كامل راه كيتحسب في لو 31/12/2019. شنو كتقول لا فورمول؟ شنو هي بعدا لا في ان سي؟ لا فالور نيت كونطابل. لا فالور معنيتها القيمه، نيت كونطابل معنيتها القيمه من مورا ما نقصنا منها كاع داكشي اللي تامورتيسا منها. دابا شنو هو لامورتيسمون؟ لامورتيسمون هو واحد التقدير اللي كديروا لا سوسيتي. يعني حنايا عارفين فاش كتشري لا سوسيتي واحد لا فواتور مثلا شريتها في 2019، عارفه بلي في 2020 القيمه ديالها الى ناطو بعتها في 2020 غتلقى غالبا القيمه ديالها نزلات، ما بقاتش هي هذيك. علاش؟ حيتاش بلوزاج تستعملات، حيتاش بلو طون. فوالا لوبسوليسونس لو طون يعني داز الوقت عليها. لوبسوليسونس راه خرجت سياره اخرى، دونك هذيك تقدر تكون ديمودات ديباسات. دونك هادو واحد العوامل اللي كيأثروا بيان سور على لا فالور ديالها. دونك حنا كنجيو نحسبوا لامورتيسمون كنديروه. دونك كنقولوا كل عام ها بشحال غتكون هذيك لا فالور دونطري ديالها نقصات. دونك كل عام لا فالور دونطري كتنقص بواحد الحاجه. دونك في 2019 تنقصات بواحد الحاجه، 2020 تنقصات بواحد الحاجه، 2021 تنقصات بواحد الحاجه. دونك كل عام تتنقص. يعني حنايا ملي كنحيدو داكشي باش تنقص شنو كيبقى لنا؟ كتبقى لنا لا في ان سي، لا فالور نيت كونطابل. دونك هنا كنفهموا ان لا فالور نيت كونطابل كتساوي لا فالور دونطري موان لو كومول دامورتيسمون. شنو معنيت لو كومول دامورتيسمون؟ كاع دوك لي زامورتيسمون ديال جميع الاعوام من الاول حتى العام اللي بغينا نحسبوا فيه لا في ان سي. الوغ حنايا في 2019 اشنو عندنا؟ لي موبيليزاسيون يلاه تشرات في 2019، دونك يلاه تامورتيسات في عام واحد. دونك هنا لو كومول دامورتيسمون هو نفسو لانويتي اللي عندنا، حيتاش يلاه العام الاول، دونك كتكون ايغاليتي. دونك كيف قلت لكم كتكون ايغاليتي حيتاش العام الاول. كنجيو نعوضو. عندي لا فالور دونطري هي 15 مليون، عندي لو كومول دامورتيسمون ديالي اللي هو كيساوي لانويتي نيت في هذا لو كا ديالنا هي 3 المليون و750 الف. صافي كنعوض كندير 15 مليون ناقص 3 المليون و750 الف وكنشوف شحال بقى من القيمه ديال هذيك لا فواتور. كتبقى لنا 11 مليون و250 الف. دونك لا فالور نيت كونطابل في لو 31/12/2019 هي 11 مليون و250 الف. الوغ لا فورمول اللي خاصكم تشدو من هذا التمرين هي ديال لا في ان سي في لو 31/12 ديال ان ديال اي عام. دائما فاش كيطلبوا منكم تحسبوا لا في ان سي في لو 31/12 ان كتعرفوا بلي لا في ان سي اشنو كتساوي؟ كتساوي لا فالور دونطري ولا لا فالور دوريجين اللي كنرمزوا لهم في او ولا في او ناقص لو كومول دامورتيسمون، الجمع ديال دوك لي زانويتي من نهار دخلات حتى العام اللي نتوما بغيتو تحسبوا فيه لا في ان سي. دونك سي لا فالور دونطري موان لو كومول دامورتيسمون او 31/12 ان. دونك فوالا هذا هو هادشي اللي كان عندنا في ليكزارسيس 8. دونك الى عندكم شي اسئله حطوهم لي في دي كومونتير. الى عندكم شي تمارين دي شابيتر في لا كونطابيليتي اللي نتوما ما فاهمينهمش وبغيتوني نهضر لكم عليهم ونشرحهم لكم او نديرو فيهم تمارين نيزيتي با
حطوهم في دي كومونتير، السؤال كيف ما بغا يكون حطوه في دي كومونتير، بارطاجيو لا فيديو مع صحابكم، تابوناو لاشين باش يبقى يوصلكم الجديد. ان شاء الله راه مازال جايه اون سيري ديال لي زيكزارسيس، غادي نطرق ان شاء الله لكاع لي شابيتر اللي عندكم في الباك مع لي زيكزارسيس ديالهم. واذا شجعتوني اكثر ان شاء الله غادي نحط لكم حتى الكوريجي ديال جميع لي زيبروف ديال ليكزامان ناسيونال، لي زيبروف ناسيونو ناسيونال. دونك ان شاء الله غادي نخدم معكم مزيان في هذا الباك هذا، وكنتمنى لكم جميعا التوفيق.